الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طالبتي العزيزات، اليوم سنتناول أحد دروس العروض ألا وهو البحر المتقارب. قبل أن نبدأ بهذا البحر لابد أن نسترجع بعض شروط الكتابة العروضية، ألا وهي: كل ما ينطق يكتب وكل ما لا ينطق لا يكتب. كتابة ألف لام الجلالة وأسماء الإشارة. كتابة التنوين حرف نون. فك الحرف المشدد. إشباع حركة الروي في البيت. إشباع هاء الضمير. حذف اللام الشمسية. إذ مر بك عزيزتي الطالبة التقطيع العروضي في الصف 10 الأساسي إضافة إلى بعض بحور الشعر. سنحاول الآن التعرف إلى بحر عروضي جديد وهو بحر المتقارب. ولمعرفة تفعيلات المتقارب نقطع البيت الآتي تقطيعا عروضيا لنقف على صور تفعيلاته وعددها. نقرأ البيت: أحلما نرى أم زمانا جديدا أم الخلق في شخص حي أعيدا. هذا البيت للشاعر المتنبي. دعونا نقطع هذا البيت. أحلما نرى حلما نرى أم زمانا جديدا. أحلما نرى أم زمانا جديدا أم الخلق في شخص حي أعيدا. رموزه: با شرطة شرطة، با شرطة شرطة، با شرطة شرطة، با شرطة شرطة. الشطر الثاني: با شرطة شرطة، با شرطة شرطة، با شرطة شرطة، با شرطة شرطة. تفعيلة: فعول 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 فعول. الشطر الثاني: فعول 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 فعول. بعد تقطيع هذا البيت تبين لنا أن مجموع تفعيلات البحر المتقارب 8 تفعيلات. والصورة الأساسية التي وردت لدينا هي فعول. في كل شطر يوجد 4 تفعيلات منها. هذا في حال مجيء تفعيلاته أصلية، أي عندما تأتي التفعيلات سليمة من غير زيادة أو نقصان على صورة فعول. ولنا أن نتساءل: هل تأتي تفعيلة فعول في المتقارب على غير هذه الصورة الأصلية؟ لمعرفة الإجابة نقطع البيت الآتي: أخي جاوز الظالمون المدى فحق الجهاد وحق الفدا. أخي جاوز الظالمون المدى. الشطر الثاني: فحق الجهاد وحق الفدا. با شرطة شرطة، با شرطة شرطة، با شرطة شرطة، با شرطة. الشطر الثاني: با شرطة شرطة، با شرطة با، با شرطة شرطة، با شرطة. التفعيلات: فعول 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 فعول. الشطر الثاني: فعول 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 فعول. نلاحظ بعد تقطيع البيت السابق أن تفعيلة فعول جاءت على عدة صور غير الأصلية، وهي صورة فعول. أين وردت؟ في عروض البيت وضربه. يقصد بالعروض التفعيلة الأخيرة من الشطر الأول، ويقصد بالضرب التفعيلة الأخيرة من الشطر الثاني. أما الصورة الثانية فهي فعول، وردت في الشطر الثاني من البيت، وهي فعول وردت في حشو البيت، في حشو البيت اللي هو الشطر الثاني. ولهذا البحر مفتاح هو عن المتقارب قال الخليل فعول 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 فعول. ماذا نستنتج عزيزاتي؟ مفتاح البحر المتقارب
عن المتقارب قال الخليل فعول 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 فعول. التفعيلة الرئيسية لبحر المتقارب هي فعول با شرطة شرطة، وقد تأتي على صور فرعية أخرى هي فعول با شرطة با، أو فعو با شرطة، أو فعول با شرطة سكون. سبق وأن ذكرت لكم في الشرح الفائدة، ألا وهي عروض البيت هو التفعيلة الأخيرة في الشطر الأول، وضرب البيت هو آخر تفعيلة في الشطر الثاني، والتفعيلات الأخرى تسمى حشوا. إليك عزيزتي الطالبة التدريب الأول. بين يديك مقطوعة شعرية لأبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه، إذ يقول هذا البيت: أشاقك بالمنتصى منزلوا، جلا أهله عنه واستبدلوا، وجرت به الريح أذيالها، فكيف يجاوب أو يسأل، تحمل من كان يغني به، وأقفر بعدهم المنزل. نقطع هذه الأبيات تقطيعا عروضيا ونعين بحرها. 2. نميز التفعيلات الأصلية من الفرعية. التدريب الثاني: نقطع البيتين الآتيين ونسمي تفعيلاتهما وبحرهما. وما كل من قال قولا وفى، ولا كل من سيم خسفا أبى، إذا كنت في حاجة مرسلا، فأرسل حكيما ولا توصه. التدريب الثالث: نختار الكلمة الأنسب معنى وموسيقى مما بين القوسين. وكم من غريق هوى ما يزال، يحن فراغ إلى بحره، شوقا أم اشتياقا، سهرت وما اعتدت أن أسهر، فراغ عن مقلتي الكرى، ونفضت لوت بالسلام بنانا خضيبا، ولحظا يشوق الفؤاد فراغ. طوبا أم الطوبة، طروبا أم الطروبة، طروبا أم الطروبة. ننتقل الآن في رحاب البحر المتقارب. قالت الخنساء في رثاء أخيها صخرا: عيني جودا ولا تجمدا، ألا تبكيان لصخر الندى، ألا تبكيان الجريء الجميل، ألا تبكيان الفتى السيدا، طويل النجاد رفيع العماد، ساد عشيرته أمردا. هذه الأبيات حملت تفعيلات البحر المتقارب، ومفتاح البحر المتقارب كما ذكرنا سابقا هو عن المتقارب قال الخليل فعول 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 فعول. هذا وبالله التوفيق. عزيزة الطالبة، قومي بحل التدريبات التي تم ذكرها سابقا، ويمكنك الاستفادة من الشرح المسبق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.